L'histoire, اسمحي. دقيقة، اسمحوا لي نهضر، je suis un supporter، نهضر عين كيما نقولوا. J'ai des questions نبوزيهم la direction ديالك. انا j'étais victime 18 plaintes مع la JSK، وعلى بالهم واش كتبت على JSK. وحنا علاه نهضر على JSK هذه؟ Pour des raisons politiques. هاد الناس هذو اللي راحوا، باش نهضر عيناه، جاو يفرقوها في la Kabylie. ولينا حنا وليد la ville ما يتفاهمش مع وليد الجبل، وليد Alger ما يتفاهمش مع وليد فلان. On est tous des Kabyles. هذا c'est un club algérien. Oui, je suis kabyle mais algérien. هاوليك حبيت نقول لكم يا la direction، l'ex-direction كانت sévère معانا. نهضروا في حاجة اللي عندنا الحق يديبوزيو علينا بها. انا راحوا معايا بعيد جو، ما كاين بزاف les supporters وعندكم l'enregistrement، وين كاين مصطفى معزوزي، يزيد، كاين بزاف راحوا يقتلونا يا اخي. وعلى باش نهضر، معليش، البارح البكا تاعك فهمتو، parce que على بالي les problèmes اللي كان عنده يزيد شغل s'accumulent، فهمتو. انا peut-être j'ai pas l'âge تاعو، بالك je peux كيما يقول لك ني résister plus. Mais اليوم نقول لك حاجة يا زيد، انا en tant que supporter، vrai supporter، ماشي راك تعرفني قبل، رانا معاكم كاع. و les investisseurs de la région رواحوا. قلت يا زيد، اسمه عاشور شلول، قلت عزيز خيال هذايا، s'ils ont pas des trucs politiques اللي على بالكم كاع شكون هكذا اللي يقدر يجي يعاون JSK، مرحبا بك. Mais كاينه حاجة واحدة اخرى، les actionnaires تاع 3 مليون واش داروا كي حصلت؟ Est-ce que عيطوا لك؟ Est-ce que جاو لك؟ Est-ce que عاونوك؟ Les joueurs كاعنا اللي كانوا يخدموا les matchs، اللي كانوا حنا كنا نسوفريو، les supporters ولينا نداوسو بيناتنا pour rien، pour un seul but. Normalement عندنا un seul club، c'est une identité. Je dis jamais un club. انا ça m'arrive نروح نشوف les matchs، ما ندخلش même، mais j'ai marqué ma présence. والله ما نقدرش نهضر parce que c'est على بالو رشيد. نقول لك حاجة، الرجال راهم معاك هكذا، وهذو اللي حابين يدخلوا ل JSK، s'ils ont l'intention يخدموا معاك. اللي حاب يدخل مرحبا. ورانا هنايا، on est tous des frères، واللي عنده problème معنا سمع.